السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل أنت تلميذ؟ نعم، أنا تلميذ في الجامعة الإسلامية التكبير، وهي معروفة في مدينة لاهور. أريد منك سؤالات تتعلق بالدين والشريعة، هل تستطيع على جوابها؟ أجتهد إن شاء الله. كيف نؤمن على الملائكة؟ نؤمن بالملائكة بأن الملائكة خلقت بالنور، لا يعصون الله ويفعلون ما يؤمرون، وقد قدرهم الله بأفعال مختلفة. ما هي الملائكة المشهورة؟ الملائكة المشهورة 4: جبريل، ميكائيل، إسرافيل، وإسرائيل عليهم السلام. ما هو الكفر؟ الإنكار بالشريعة والدين، والتكفر بأحكام الله سبحانه وتعالى. ما هي الفائدة بالإيمان؟ من مات على الإيمان فقد أنجح من العذاب وخلد في الجنة. ما هو النقصان بالكفر والشرك؟ من مات على الكفر والشرك أخلده الله في النار. ما هي الجنة؟ الجنة هو عالم بالنور والأجسام اللطيفة، عالم للراحة والاستراحة، هو عالم لسائر اللذات الأجسام والأرواح، مثل جنات تجري من تحتها الأنهار فيه حور وغلمان. اللهم اجعلنا من الجنة، آمين. آمين يا رب العالمين. ما شاء الله.